السلام عليكم غالياتي، كي راكم؟ لكم واحد الوحشة كبيرة بالبزاف. نتمنى ان شاء الله يا ربي قاع تكونوا بخير وعلى خير. صلوا وسلموا على النبي محمد عليه افضل الصلاة وسلام. كما كنتو تشوفوا فيا غالياتي، خرجتكم معايا، كنت باغية نحضر المركز تاع الليم والتشينه، واكيد نحضر مركز باش نشربوه عصير، ونحضر معاكم كذلك للعصائر، ما نديروله والو بدون زيادة هذاك السكر وكل شيء. المهم تحضيرات رمضانيه، كما تعرفوا هذه التحضيرات، مليحة بزاف، نديروها كعصائر في الدار، بنان يجو شابين كما تعرفوا، surtout ال citron كما تعرفوه يجي بزاف هايل. انا كنت شريت الليم حبيباتي، هذا الصراحة حسبه لي 15000، بصح، عاود شريت ثاني واحد اخر تلاقيته غير يا ربي شحال، 12000 وقيله. المهم الليم راهو طلع déjà، راه حنا عندنا وصل راه 20000، وانتم قولوا لي غاليتي شحال راه عندكم الليم. حنا راه 20000 في ال marché، هذا كنت شريته بال gros. وتشينا غاليتي كنت شريتها 7500، بصح شوية حامضه ماشي كيما موالف نشريها حلوة، وكنت شريت واحدة اخرى شوية حلوة صغيرة وحلوه، كل واحد وكيفاش يبيع، فهمتوا كي مخلطه. المهم انا شريتها للعصير، ما حوستش عليها لا حلوة ولا، شريتها للعصير. غسلتهم غاية الغاية كما كنتو تشوفوا، لازم ينغسلوا bien ونشفوهم غاية عاد باش ترابو هذاك le zeste نتاعهم، وباش تاكلوهم لازم الحية تنغسل. كما تعرفوا كانوا برا في الغبرة وفي التراب وفي هنا، قلعت لها كامل هذاك le zeste بهذيك القشاره تاع البطاطا. تبغوا ترابوه رابوه، انا راني مريضه من يديا وكل شيء، déjà راني مريضه اصلا في روحي ما قدرتش نرابي، امنوا ولا قعدوا. كي جيت ندير نرابي انا نبغي نرابيه، كي جبت هذيك la râpe وبديت بغيت نرابي ما قدرتش، حسيت هاي دراعاتي فشلوا، فاش درت غير هادو من بعد كينا ميكسيتهم وصاي، ونديرهم هكا في الكحك في الكيك في البسكوي في اي حاجة نديرهم هما والمبشور تاع الليم. والله كل عام نتمنى وان شاء الله هذا العام نشري عصارة électrique، نشري عصارة. والله شوفوا الواحد ما لقى وين يشوف، ان شاء الله ربي قدرنا هذا مكان. كل خطره تبان حاجة، كل خطره تبان حاجة، ما نشوفوا في العصاره ولا نشوفوا في رمضان ولا نشوفوا في العيد ولا ولا ولا، ان شاء الله ربي قدرنا يا ربي. هذه هي غير الصحة. انا كنت غير بشوية ندير ونريح، ندير ونريح، نعصر ونريح، وكنت نحط كما كنتو تشوفوا في غراف هادو العصائر. انا كيما انا وحده من الناس ما رانيش كامل نشرب هذيك ليمونه تاع برا وكل شيء، فقلت هكا، نخدم هادو مركز تاع تشينا وتاع الليم، من داك لداك هكا ندير كاس ولا قرعه ولا المهم ونشرب. هنا كنت درت التشينا مع السكر، ما بغيتش نطول لكم بزاف الفيديو، غادي نعاود نحطها لكم في القناة تاعي مطبخ ام محمد الامين غير بالتفصيل، صح البنات، لانه هذاك شغل روتين وصورته معاكم. هنا المهم التشينا كنت درت فيها هذه الكمية واحد 2 كيلو ولا 2 كيلو شوية تاع هذه. جا هنا زدت قلت لكم حامضه، نتوما التشينا تاعكم لا كان حلوة ما غاديش كاع تدي لكم السكر. شفتوني كل عام نديرها معاكم ما تديليش كاع السكر، بصح هذه الخطرة تلاقيتها السكر راهش حامضه. هي درت لها السكر بيتها، لازم تبيتوها كي الليم كي هي، ودرت معاها هذوك المبشور. شوفوا هذا كيطلق لنا غير لوغو، غدوه من داك نصفيها ونصفي هذاك المبشور نطحنه في الروبو. نتوما الا كان ما عندكمش روبو، رابوه باليد، رابوه ب la râpe، ما ديروش كيما انا بالقشاره، رابوه ب la râpe وديروه كيما درت دروك هكا، وغدوه من داك صفوه حطوه في علبة. كي تبغوا ديروا كحك الغرب ولا تبغوا ديروا كحك تلمسان ولا هاي هكا كيكة ولا ديروا منهم ودعوا لي، واحد البنه واحد الريحة فانيليا طبيعية ما تامنوش عقلكم. هنا كنت درت مركز تاع الليم، في ان في كل يوطرو تاع عصير الليم ندير معاه كيلو سكر، كاين اللي دير 800 غرام كاين اللي دير 750، نتوما كيما تبغوا. صاي البنات انا هنا كنت درت 3 يوطرو عصير الليمون، هاوليك هنا غادي نزيد نفس هذه الكمية، هذا البيدو تاعي غادي نعمره ما شاء الله تبارك الرحمن. انا نبغيه بزاف البنات كما قلت لكم هكا ندير تبان لي ندير غير كاس، نجبد قد غرفة ونديرها في كاس، هذا مكان. صاي فهمتوا عليا. انا كنت نقيت شتو كاع صويلحاتي وكل شيء، وزدت درت كمية quantité واحدة اخرى هاولا للليم، هذا راه فيه يوطرو ونص، ودرت عليه كما قلت لكم السكر، كمية درتها تبارك الله ما شاء الله عليها. شوفوا. ما يجي لا حلو لا والو، ما تخافوش، وما يجيكمش تاني هذيك الحموضيه القاصحه اللي بزاف، لا يجيكم معتدل شباب هايل. زعما كينا ما عندي ما نقول لكم فيه يا البنات، ما شاء الله. خلوه يبات وغدوه من داك صفوه، وهو غادي كي يتجمد ما غاديش يتكونجلا، ما يجمدش، يقعد طري كيما la crème. تجيبي مغرفه وتقلعي منه عادي كي هو كي تشينا. تقدري حتى هذا كي ما يكونش عندك الليم ديري منه شوية في التحليات، فهمتوا، في البسبوسه، في كاش تحلية، في هذه هي خواتاتي. انا هنا غادي نبلع عليهم البنات ونخليهم يباتوا. وكنت قطعت تاني شوية تاع الليم هكا كي نبغي ندير شربات بوفاريك ولا بدون ليمون ندير فيها هادو les tranches، تاني تجي تحفة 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 الصراحة. يعني مشروع تاع رمضان ما عندي ما نقول لكم، يعني اللي بغات تخدم على روحها ربي يعاونها. كنت شريت تاني الغدوه من داك ولا quantité واحدة اخرى، هاوليك هنا خديجة تعاون فيا شوية. هذه هي، عاودنا تاني عصرناها كلشي. قلت لكم والقطه تاعي البنات مسكينه، هذه القطة يا البنات نحكي لكم عليها. عندي جارتي مربيه القطوطه، والله صدقوني غير عندها دار تاع قطوطه، والله العظيم جزاها الله كل خير. وهذه القطة صدقوني خرجتها شحال من مرة من ال bloc ما بغاتش تروح، تنقز واحد الثقبه عندنا في الباب تاع تحت ونصيبها طالعه. شوفوا انا كنت جايبه ولادي من قرايه طالعه وتشوف فيا، طالعه وتشوف فيا، قلت سبحانك يا ربي سبحان الله، وتنقول هذه ربي رسلها لي سبحان الله. والله انا jamais في حياتي ربيت قطة، وانا بروحي ما نبغيش القطوطه. فاش درت لها مسكينه، فرشت لها عند بابي مزيان، زعما كاينه ما كاش جواري بزاف وكاع، فرشت لها عند بابي كوفيرطا، درت لها الحاف، راني كل يوم مسكينه نوكلها. surtout كي قال لي الزوج تهلي فيها مسكينه راهي بالكرش، كي قال لي راهي بالكرش حسيت روحي انا اللي راني حامل ونبغي هكا اللي يتهلا فيا، اللي يجيب لي حاجة على غفلة، هكا اللي فاهمي، اللي يتكاكا بيك، اللي بزاف صوالح. ومسكينه قعدت عندي واحد السيمانة فايت حتى شفتها، شوفوا ديك الليلة مسكينه غير راكده راكده راكده. قلت لهم شوفوا، قلت لهم والله العظيم غادي الصباح تلقوها والده مسكينه. الصباح لقيتها وحدها مسكينه سالكة، ان شاء الله ربي شوفوا والله، شوفوا واحد الاحساس قسما بالله، شوفوا والله العظيم يا البنات بغيت نبكي، قلت سبحان الله سبحان الله، هادو ربي رسلهم لي، تهليت فيها الحمد لله يا ربي. والله اني فرحانة. وانا سبحان الله انا ما نبغيش القطوطه، امنوا ولا ما نبغيهمش ابدا، ما قدرتش حتى نلمسها مسكينه، وكلتها الحمد لله، تهليت فيها حتى ولدت. كشغل هكا ما بغاتش تروح، ما بغاتش تشوف فيا، تخزر فيا. ولادي كي تشوفهم هكا تقعد تبغي تروح لهم، انا كي نجي لها نحسها تلقت الحنانه ولا ما على باليش. والله العظيم واحد الاحساس يا البنات، والله العظيم. شوفوا هادو اللي راهم يربوا هكا الحيوانات وكل شيء، نقول لهم جزاكم الله كل خير. حتى انا ربيت هكا هذه القطة سيمانه بركة وتعلقت بيها كي شغل مسكينه، جابوا دوك الوليدات ما على باليش كاع شا جابت، والله ما على بالي لا ولاد ولا بنات ما على باليش. المهم سلكت مسكينه بخير وعلى خير. وقولوا لي البنات في التعليقات الله يفرحكم المأكولات اللي نعطيهم لها. راني نطيب لها كما قالوا لي بركوكس بالحليب، بصح ماهيش تاكل، ما راهيش تاكل. راني طيب تاكل غير الدجاج هذا ما كان ولا الكاشير. انا درت لها تاني الدجاج هكا، فيضتها لها بالشوربه، قالوا لي vermicelle وكاع درت لها. المهم درت لها كل حاجة قلتوا لي عليها البنات في الفيسبوك، وزيدوا قولوا لي في التعليقات. وانا حبيباتي كنت غسلت هذوك البلارات، قلت اليوم سموني ندير لها البركوكس حامي يرقص، وبغيت ندير التقنته، والله درت فيه زوج حوانيت اللي تحتي ما لقيتش السميد المتوسط، بصح قلت الغدوه من داك نليق ندير التقنته، ندير الفال. حسيت باللي تقول سبحان الله انا اللي ولدت، فرحت لها. هنا حبيباتي بنتقاسم معكم هذوك التوابل، نعمرهم معكم في بلارات تاع توابل الكوثر اللي تاع لاله مغنيه ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا لي هذيك ال quantité تاعهم، كنت شريت هذو البلارات البنات راهم يتباعوا 25000، 5 ب 25000، يعني السعر في المعقول، كانوا غاليين واحد الوقت. وبديت نعمر في هذوك التوابل انتاوعي، شفتوا كمية تبارك الله، تعمروا لي البلارات وبقى لي الخير ما شاء الله منهم. شوفوا يعني كمية فيهم كبيرة يا البنات. شوفوا هنا عمرتهم كامل، قلت لهم سموني بركوكس، سموها بركوكس على القطة اللي ولدت عندي اول مرة في حياتي تولد قطة عندك، شغل سبحان الله حسيت حاجة من العائلة وتقول زيدت. هذه هي خواتاتي، قال لك الراحمون يرحمهم الله. وهذه القطة حسيت انا سبحان الله يا ربي سبحانك يا الله، حسيت ربي رسلها لي، ما على باليش انا يا هكا سبحان الله، بغيت نقول هذه ربي رسلها لي. خلت كاع هذيك المرا جارتي ما عندها القطوطه، وبرا القطوطه دايرين حاله يطلعوا عندها بقلشتهم، وجات عندي انايا وعند داري. فالحمد لله نحمد ربي ونشكره اللي ما حاوستهاش مسكينه وزيدت عندي. قادر حاوستها برا، بالك لو كان ضربتها l'auto، بالك مسكينه لو كان كاش وحدين حقروها وكانت بالكرشي يضربوها يقتلوها. هذه هي البنات. والله شوفوا لا لقيتو كاش قطة هكا بالكرش ولا تهلوا فيها مسكينه، قد ما تولد يولدوا يكبروا غير شوية وليداتها وتروح، هي ما غاديش تقعد عندكم لبده، ولا كان قعدت كما قال لك مرحبا، ما غاديش كامل نحاوزها، والله ما نحاوزها مسكينه. عمرت مهم حبيبتي التوابل تاوعي كامل كما شفتم ما شاء الله عليهم، كمية يعني ما شاء الله. البنات اللي بغات كومونديهم نخليكم الصفحة تاعهم في صندوق الوصف، يعني بزاف بزاف شابين و quantité كبيرة. هم كامل هكا ستفتهم في الاليمون تاعي، كنت نقيتها كلشي ورحت رميت البركوكس، جبت كيكوطه تاعي درت فيها طرس على اللحم اللي عندكم، ودرت هادو العظومه للقطه مسكينه باش هكا تاكل، باش دير الحليب ترضع وليداتها، فهمت؟ صار لها كيما البني ادم. حنا تاني كي نفسو نبغوا اللي يعتني بينا، نبغوا اللي يجيب لنا حاجة حامية، نبغوا اللي يقلشنا، اللي يفحششنا، اللي تتهلا فيك وترسل لك هكا مرة حامية، surtout تكوني في السبيطار وتولدي ديك الدقيقة تبغي تاكلي غير حاجة حامية، soupe حامية، ولا تجيك واحد البرده، تجيك واحد الفشله. même القطة مسكينه حسيتها راهي فشلانه، سبحان الله يا ربي. انا اول مرة في حياتي يا البنات صدقوني نشوف قطة تولد هكا حدايا ونشوفها كامل. لي ديك الليلة شفتها قلت لهم سبحان الله راهي مريضه، قال لي الزوج تاعي لا مازال، قلت له والله غير غادي غدوه الصباح تلقوها والده مسكينه، ولات غير متكسله في ديك البلاصة، ما تنوض ما والو، تروحي تبغي تضربيها ما تنوضلكش. هذه هي ان شاء الله، ان شاء الله ربي يقدرني على فعل الخير والحمد لله. حسيت روحي والله درت حاجة مليحة كي ما حاوستهاش. انا المهم حبيباتي كنت درت البركوكس، درت البطاطا، درت الزروديه، درت البصل، الثوم، كما تعرفوا البركوكس يبغي الثوم، درت الطوماطيس تاع الحبة، راح نزيد شوية طوماطيس تاع القوطي، قليتهم كما شفتوا، ودرت لها هذوك العظومه مسكينه باش من بعد كي نفتت لها كاع هذاك اللحم ونعطيها. هنا درت نص عود تاع القرفه، درت راس الحانوت، درت شوية سكنجبير، فلفل الكحل، فلفله حمراء، درت شوية تاع الكركم. المهم توابل هادو باينين كامل تاع البركوكس، وكنت درته لها بالتعمير، يعني جا واحد البركوكس شهيتكم في الجنة. هنا درت فلفل عكري البنات الحلو، درت فلفل عكري الحار، هادو توابل البنات تاع المغنية تاع الكوثر، يعني ما شاء الله عليهم، نقول لكم راكم في المستوى. درت فلفل الكحل هنايا، شوية تاع الكركم كما شفتوا هاوليك، درت هنايا راس الحانوت هاوليك البنات. هنا مانيش نكثر لانه من بعد كينا انايا غادي نزيد يا البنات. هاي البنات اللي بغات دير بركوكس تاع شعبان نقولها شعبني قبل رمضان. هنا المهم غالياتي جبت زوج تاع ماجيكو زدتهم، درت الطوماطيس تاع القوطي. انا نموت على ماجيكو في الطياب، ما على باليش علاش والفته، surtout تاع الدجاج بنين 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 بزاف. هنا درت مغرفه طوماطيس تاع القوطي وقليتهم شوية ومرقت، درت القزبر تاني surtout كي يكون مزرع وبنين هكا يجي ريحته تفحفح. مرقت على البركوكس تاعي خليته طاب، من بعد كي صفيت كيما شفتوني هنا ما درتش الحمص لانه الحمص تاعي راه طايب غادي نرميه مع. هنا درت القزبر تاعي ومرقت بالماء يكون حامي، خلوها حتى طيب لكم، النار تكون تحت المتوسط باش من المرقه ما تشرب لكمش بزاف وتجيكم يعني طيب لكم الخضرة. من بعد كي تاعي كنت غسلته غاية الغاية، صفيته في الكسكاس، درت له شوية تاع الزيت وفورته دركا كيما كنتو تشوفوا التفويره الاولى. كي نفوره ندير له شوية تاع القزبر ونرش عليه ونرابي فوقه هكا فص تاع الثوم ونخلط غاية. تعرفوا كي تعاودوا تفوروه في الزاوجه وتحلوه وتقيسيه في البركوكس في المرقه تاع البركوكس تجيك واحد البنه ما تامنوش عقلكم، بنته ما تامنوش. درت لها شوية تاع الزيت وعاود نفوره المرة الثانية هكا باش ما يشرب لكمش المرقه ويطيب لكم علامة صاي، فهمتوا؟ ولا كي بغيتو ديروه direct ديروه، بصح المرقه لازم ديري ديما العبر تاع المرقه تكون زيادة. هنا المرقه تاعي بعد ما طابت لي غاليتي طحنتها كيما شفتوا هكا كامل بالرحيوه. انا نبغي نطحنها بالرحى surtout تاع البركوكس اختي، نبغيها تقعد حمراء ما نبغيهاش تولي لي orange. لو كنت طحنيها كاع كيما راهي بيها بالخضره كلشي تولي لك orange وثقيله. هنا درت التعمير poulet haché، درت la chapelure، السميد متوسط، les épices، القزبر، المعدنوس، الثوم، ولميت كامل بالبيض. المهم خلوها شوية جاريه. درت رشه تاع الملح، درت هكا شوية تاع المارغرين، بصل تاني درت حبه بصله قليتها مع شوية مارغرين. هذا هو التعمير. عندنا بزاف انواع تاع التعمير، كاين بالزبيب، كاين بالكبده تاع الدجاج، يعني بزاف طرق. هنا كنت نديرها انا بال film alimentaire كيما الكاشير، لقيته كملي، فجبت هادو les gobelets. هادو يخدموهم البنات للطلبيات، يعني اللي بغات تخدمها للطلبيات مع البركوكس تخدم هكا في les gobelets وتبيع بال gobelet. هنا درته في les gobelets كيما شفتوا وفورته، خليته يفور غاية الغاية حتى تشوفي الخليط تاعك، عفوا هذا التعمير تاعكم طاب لكم، تقلعوه تخلوه يبرد عاد بعد باش تقطعوه، ما تقطعوش وهو حامي. صاي البنات، هنا شوفوا خليت واحد الربع قد ما يزيد ينتفخ، خاطرش فيه السميد فيه la chapelure غادي يتضاعف الحجم نتاعه. درته يفور ورحت للبركوكس تاعي، المرقه تاعه راهي تفحفح بالريحه، يعني تاع les épices تاع القزبر راكم عارفين، والثوم surtout كي يكون جديد. هنا ذقت اللي خصوني les épices نزيدهم. صاي فهمتوا نتوما، ذوقوا كي خصكم هكا مثال الحرور، يخصكم من الملح، يخصكم من راس الحانوت، زيدوا له les épices. وهذه هي. درت الحمص تاعي، قلت لكم كان طايب ما بغيتش نديره من الاولى. كي درت البركوكس درت معاه الحمص وخليتهم يطيبوا مع بعض. هنا كان شوية صامت شوية، زدت له الماجيكو، المهم زدت الحرور، زدت السكنجبير، زدت منهم كاع فتيته فتيته فتيته، والثوم اكدت لكم على الثوم. وراح ندير له تانيك الدرسه. الدرسه هي البنات شندير، ندير انايا شوية bouillon من هذا، ندير معاه كمية مليحة تاع القزبر والثوم، نطحنهم غاية الغاية، نميكسيهم ونرميهم في 2 دقائق تواله ولا المهم دوك الدقائق تواله نرمي ديك الدرسه تطبخ غير شوية مع البركوكس ماشي بزاف، ونطفي ويجيكم واحد البركوكس ما عندي ما نقولكم، شهيتكم في الجنة يا ربي. هنايا غاليتي درت راس الحانوت كيما شفتوا، درت زيدو تاني ديروا ربطه الشابة تاع القزبر، ديروا surtout هذاك المزرح هو اللي يجيكم بزاف بنين في ال هذا البركوكس نتاعكم، surtout الحريره، الشوربه، القزبر المزرع بزاف هايل. نزيد فلفله حمراء، غادي نزيد فتيته تاع طوماطيس تاع القوطي ماشي بزاف، ونخليهم يطبخوا غاية. من بعد كي نقلع شوية مرقه على جهة نخليها on sait jamais بركوكس ينشف لنا ولا ايا، ونرمي البركوكس تاعي ونخليه يطيب. طاي غادي ندير قزبر، ندير هذاك الحمص، غادي نرمي تاني البركوكس تاعي. ديروا نتوما رطل كيلو على حسب العدد الافراد العائلة تاعكم. هنا غادي نوجد لها الدرسه اللي قلت لكم عليها، شوية في كاسرولة خليتها على جهة في طاوه ايا، وجبت البركوكس تاعي وخليته يغلي. المهم من داك هكا ندوق حبيبه، كي نشوفه صاي طاب نطفي عليه. هو في الحمان يزيد يطيب، ما تخلوش يطيب لكم حتى يتعجن لكم يا البنات. التعمير تاعي خرج ما شاء الله عليه، خلوه يبرد وقسموه. انا قسمته خاطر راكم عارفين كان الوقت وكاع بغيت نخرج منه كما تعرفوا. هنايا شوفوا جا يعني تبارك الله ما شاء الله عليه. عطيت منه للقطه حبيبه كلاتها عجبتها، كما تعرفوا قطو طيبوا اللحم ويبغوه يبغوا التقلاش. والبركوكس حتى هو جا ما شاء الله عليه. يبغوا البنات اللي بغات تخدمه هكا كمشروع تبيعي هكا ب les gobelets تقدري تخدميه، والله يعاون كل وحده. وهاوليك البركوكس نتاعنا واحد الريحة، قلت لهم بركوكس تاع شعبان، انا مانيش ناكله يا البنات على جال l'estomac. دعوني ان شاء الله ربي نريح ان شاء الله ونولي ناكل كل حاجة كيما كنت من قبل واكثر. درت شوية bouillon هكا من الفوقه، درت عليه هذاك اللحم تاعي. ديروا اللحم اللي عندكم، دجاج، بقري، غنمي، تاع dinde، تاع كفته، اللي عندك ديريه غير البنه. هنا فتته كيما شفتوا، وكان باقي لي شوية من التعمير قليته في مقلة. هاوليك هنايا البنات، هذاك البنات اللي درته في المقله هذاك غير شوية تاع التعمير، شغل قليته في المقله فتته هذا مكان. ودرت التعمير تاعي وجا واحد البركوكس. اختي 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 ما صابكم كاع معايا، وما صاب التليفون يخرج الريحة باه تشموا ديك الريحة. المهم غاليتي هذه هي البركوكس اختي تاع النافس. اختي ولدت جابت ربعه ما شاء الله تبارك الرحمن. راني خايفة البنات غير تقتلهم ولا خاطر ساعة ساعة نلقاها مجمعة فوق، قلت لكم ما نعرف لهمش غاية، ان شاء الله برك ما يصرى والو. وهذه هي البنات البركوكس تاع النافسه. فيديو البنات هذا تاع الصباح، مسكينه كي ولدت، شوفوا مسكينه بغيت نعطيها الحليب دافي، دفيتها لها وكاع ما قدرتش مسكينه تتحرك، غاضتني، قلت لها يا عمري شفتني. شوفوا مسكينه ليك حوجيانه والله العظيم، تقول سبحان الله بنادم شتو كي نولدوا البنات نسلكوا هكا نقعدوا في بلاصة ما نقدروش نتحركوا. شوفوا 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 والله غاضتني غاضتني غاضتني، ما قدرتش تتحرك. عندكم وليداتها زادوا يرضعوا فيها، ما قدرتش مسكينه تتحرك بالسيف، ناضت كيما هكا. شوفوا شوفوا. كنت درت لها ثاني بركوكس بالحليب، كنت درت لها هذوك الخضرة قالوا لي الشيرات عليهم في الفيسبوك، قالوا لي قطعي لها زروديه وديري لها مع الدجاج، وفي داك ال bouillon زيدي رمي لها vermicelle. درت لها ثاني وما كلاتش، قلعت غير اللحم وما كلاتش. حتى هذا بركوكس بالحليب ما كلاتش، تاكل غير اللحم البنات وتاكل غير كاشير. قولوا لي شنو نطيب لها، عندي الرقابي تاع الدجاج وعندي الجناحات، يعني نطيب لها معليش، غير قولوا لي برك شنو ندير لها هكا، و est-ce que نطيب لها بالعظومه ولا نفتت لها، انا راني نقلع لها العظومه. ما قولوا لي جزاكم الله كل خير. وهذا هو البنات النهار، يعني هذا الفيديو حبيباتي تاع يومين، صاي فهمتوا، تاع يومين يا البنات. ياكلوا لي بركوكس، ياكلوا بركوكس. غادي نغطيك، غادي غير نغطيك، صاي ما ندير لك والو. نخاف مسكينه ندي لها ولادها، اش كاين محضنا على وليداتها مسكينه. هذا هو الفيديو نتاعنا لنهار اليوم، نتمنى ان شاء الله يا ربي يعجبكم. ما تبخلوش عليا بال j'aime، ديروا لي ديك الاشتراك، فعلوا الجرس، طلعوا لي القناة، ربي يفرحكم ان شاء الله ويعلي مقامكم ويفرحكم في ذو العواشر ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله الفيديو يعجبكم، وغادي نحط لكم حبيبتي المركز تاع التشينا تاع الليم، في فيديو وحده في القناة تاعي مطبخ ام محمد الامين. سلام.